Bonjour mes chers enfants, dans une nouvelle vidéo dans laquelle on va faire la correction de la page 26. Bon, prenez avec moi la page 26. Donc la leçon d'aujourd'hui c'est les multiples, diviseurs, nombres pairs et les nombres impairs. المضاعفات والقواسم، الأعداد الزوجية والفردية. إذن تمرين رقم 1. J'observe les deux rectangles. إذا كما كتلاحظوا معايا عندنا مستطيلان. نشوفوا المستطيل الأول، عندنا فيه مجموعة هاد المستطيلان بالطبع بجوجهم مقسمين لتربيعات، مفهوم؟ إذا المستطيل الأول عندنا عدد تربيعات اللي على الشكل العمودي عندنا 7، وأفقيا كنلقاو 9 مربعات. إلا بغينا العدد الإجمالي للمربعات سوف أقوم بعملية الضرب، 7 مضروبة في 9. ننتقل للمربع الثاني، عندنا عدد المربعات المرتبة أفقيا عموديا هو 6 مربعات، وهنايا بصفة أو بطريقة أفقية عندنا 12. باش نعرفوا عدد التربيعات اللي عندنا هنايا سوف أقوم بعملية الضرب، يعني غادي نقوم ب6 في 12. مفهوم؟ عفوا. إذا chaque rectangle est composé de 72 petits carrés. كما قال لنا بأن كل مستطيل مكون من 72 تربيعة. Je dessine un autre rectangle différent des deux rectangles d'en haut et qui se compose aussi de 72 carrés, et je détermine sa longueur et sa largeur. Je compare mon rectangle avec celui de mon voisin. إذا باش نلقى المستطيل اللي باغي نرسم، اول حاجه شنو غادي ندير؟ بما انه عندنا درس ديال المضاعفات والقواسم، اش غادي ندير؟ غادي نكتب قواسم العدد 72. مفهوم؟ سوف اكتب قواسم 72. اذا غادي نجي ونكتب القواسم ديال 72. إذا كما قلت لكم سوف أقوم بكتابة قواسم العدد 72. إذا نكتب 72 قواسم ديالها. إذا باش نلقى القواسم ديال 72 غادي نكتب جدول الضرب أو الجداءات اللي غادي تعطي لي 72. ندير 1 مضروبة في 72 تساوي 72. صافي. إذا 2 في ماذا تعطي لي 72. إذا ما هو العدد الذي سأضرب في 2 يعطي لي 72؟ هو 36. صافي. 3 في كم ستعطي لي 72؟ إذا 3 في 24. 3 في 24 تعطي لي 72. نشوفوا 4 مضروبة في كم أتعطي لنا 72. إذا 4 مضروبة في 18. 5. إذا 5 إلا بغينا نضربوا عدد نضرب فيه 5 خاص يكون رقم وحداتي لذاك الجداء، خاص يكون رقم وحداتي يا إما 0 أو 5. إذا لا يمكن. داكوغ. إذا عندنا 6 في كم تعطي لي 72. إذا كما شفتوا تما عندنا 6 في 12. 6 في 12 72. وعندنا 7 في 9 تعطيني 72. نشوفوا 8 ما عندناش شي عدد كنضربوا في 8 شي عدد تنضربوا في 8 كيعطيني 72، ما كاينش. إذا 9 في 7 الجداء هو 72. إذا هذه هي قواسم. صافي كما كتلاحظوا معايا عندي 7 في 9 9 في 7، يعني تكرر عندي الجداء. صافي كنوقف، ما كيبقاوش عندي قواسم اخرى. صافي. اذا ما هي قواسم 72 اولا لي ديفيزور دو 72؟ قواسم 72. اذا قواسم 72 هي 1 2 3 4 6 7 9 12 18 24 36 و 72. إذا هذه هي قواسم 72. صافي. دابا شنو غادي ندير؟ خاصني نرسم مستطيل.
مستطيل اللي غادي يكون التربيعات ديالو هما 72. اذا شنو هي هما ديجا رسموا لينا هاد المستطيلين، رسموا لينا واحد في العرض الطول ديالو 7 والعرض ديالو 9 ياك، اولا في العرض 7 وفي الطول 9 ياك. دابا شنو غادي ندير؟ غادي نشوف وداروا لنا واحد فيه 6 في العرض و12 في الطول. اذا اش غادي ندير؟ اذا هادو خدمنا بهم، 6 في 12 ديجا خدمنا بها، و7 في 9 حتى هي خدمنا بها، و9 في 7 يعني سي با لا بين باش نعاودوها ياك. شحال عندي نشوف بعدا كاين عدد التربيعات اللي عندي هنايا، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25. اذا شنو هما اللي نقدر نخدم بهم؟ عندنا 3 في 24 يمكن ليا نديرها 3 مضروبة في 24 يعني يكون عندي. إذا شنو قلت لينا؟ شنو قلت؟ يعني يمكن ليا ندير مستطيل اللي كيتكون من 3 د المربعات، مثلا 1 2 3 3 د المربعات، ويكون عندي هنايا 24 مربع، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24. اذا يبقى لي غير مربع اللي غادي شات ليا. استسمح ما نخدمش المسطره لان اليد الاخرى شاده بها التليفون صافي، وغادي نسطر. هذا هو المستطيل ديالي، ها هو لو ريكتانغل ديالي. ها هو المستطيل اللي عندي. وكاين عندي حاله اخرى اللي يمكن لي ندير فيها 4 د المربعات بعموديا و18 افقي، مثلا 1 2 3 4 وندير عاوتاني 18 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18. اذا هذا هو المربع الثاني. مفهوم؟ ما يمكنش ليا ندير 2 في 6 و3 لان ما عنديش 36 مربع. اذا هادو هما المربعان بزوج، عفوا المستطيلان بزوج اللي يمكن ليا الرسم. Maintenant, je passe à l'exercice numéro 2. Je complète et j'écris les diviseurs de 48. إذن غادي نكملوا هادشي وتميم واكتب قواسم 48. كما شفنا في التمرين الاول، ملي كنبغي نلقى القواسم تنكتب الجداءات اللي كتعطي ليا هذاك العدد صافي، وهذاك الجداء هو اللي كنخرجوا منه القاسم اولا لو ديفيزور. اذا كما ناخذ ورقه انتما كيفاش كنلقى القاسم. اذا عندي 48، بغيت نلقى القواسم ديال 48. اش غادي ندير؟ ندير نقطه في نقطه تساوي 48. اول قاسم هو مثلا غادي نبدا بواحد. شنو هو العدد اللي نضربوه في واحد كيعطي لي 48؟ هو نفسه 48. داكوغ. نجي 2. شنو هو العدد اللي نضربو في 2 غيعطي لي 48. او بصيغه اخرى 48 مقسومه على 2 كم تساوي؟ هي 24. 3 في كم غتعطي لي 48. هذه هي الطريقه باش كنلقى القواسم صافي. 3 في 16 هذه 3 في 6 18. اكتب 8 ونحتفظ بواحد. 3 في 1 3 زائد الاحتفاظ 4 هي 48. 4 في كم تعطيني 48؟ هي 12. إذن 4 في 12 48. 5 ما يمكنش لأن رقم وحدات 48 هو 8. الأعداد التي نضربها في 5 يجب أن يكون رقم وحداتها يا إما 0 أو 5. إذن نمشيو ل6. 6 في 8 تساوي 48.
إذا عندنا جدول الضرب ديال 7 ما كنلقاوش فيه 48. إذا غادي نمشي ننتقل مباشرة ل 8. 8 في 6 تساوي 48. إذا هنا غادي نوقف. تكرر عندي الجداء 6 في 8 8 في 6 صافي غادي نحبس. إذا ما هي قواسم 48؟ هي 1 2 3 4 6 8 12 16 24 48. إذا هذه هي قواسم 48 أولا لي ديفيزور دو 48. نتمنى تكونوا فهمتوا هذه النقطة هذه. إذا دابا غادي ندوزو للتمرين ديالنا ونكملو. 48 égale 1 multiplié par 48. هنا 48 ou bien 2 multiplié par 24 égale à 48. 3 fois 16 égale à 48. 4 fois 12 et 6 fois 8. Donc les diviseurs de 48, les diviseurs de 48 sont 1, 2, 3, 4, 6, 8, 12, 16, 24 et 48. Allez, au revoir. À une prochaine vidéo, Inch'Allah, pour faire la correction de la page 27.